رومي مقراف 3 أيهوداوي مخندعة ربحو انت أيو قرزتك انت أي تقمو بخلو وغن بزحيو كدم خلو قال إغزيابير نعاتمي بحدر استوهاوم كواتهم زي أمن انتهاليومك تيناتاتهم زي مئمان نتنا إغزيابير تأمان نتدو خمتي قبرأيو أي قبرأ كمتي بقالكا كتصدق أفردون كترتعيها زبل صحف زلو كل سب حساو كوانت قنم إغزيابير قنا حقنيا أيو أتي خفاتنا صدقي إغزيابير زقلس كاب قنم انتاي نبال إغزيابير بقطعاؤو قدس عنتو لخا عماس مالديو كما الزراربا سب الزارب اللخو أيفالون كما يدو دعا إغزيابير نعلم نفردا حاستي نحق إغزيابير زقلسن نخبرون زوسخن كاب كنا دعا سلم انتاي كم حاد كوين زفرد كم تي قليهم صبوغ منتي خنركبس كفو نقبر كم زبلنا جيروم ككافؤنا تصرفنا سلم انتاي دعاكم وزين بل نزيعاتهم زفردون فردي كنوعيو انتاي دعا يخون كاباتهم من حشول دولنا يبلنان أيهود كونوا أحزاب كلاتهم أب تحتي حاتيات يوميلنا أقدمنا خسيسنا يومينا مو مصحاف كمزي كم زبل حدا كوا صادق يلن حدا كوا يلن زستوعلون حدا كوا يلن نكزابير زدلو يلن كلاتهم عمصهم كلاتهم مون حابيروم سحاتهم صبوز قبرون يلن حدا كوا يلن ورروم كفوت مغابريو لسانهم يشفتوا أب تحت خنافروم حنز من دلاي تمنلو أفهم مرجمن مرتن زمل أيو أجارهم دم نفساس قطفاتهم أمن قدهم عنوة مكران له من قد سلام ونا يفتوان يوم أو كرما عينتهم فرحات الزابير يلن إنهم بار كل سب زم خانيوم انت كسئن كل عالم ون أب تحت فردي إغزيابير كم زخونا من تخفلت أتحقي زئززو نتم أب تحت حقز اللو كم زخونا نفلتنا سلوزي سقاز لبس كله أب قدم إغزيابير حق بمفتصام صدق يلا حق حاجات كم زلو يفلت يمو فزقنا كمتي حق النبياتن زمسكرو بزي حق موسى زخونة صدق إغزيابير تقليص الله كلهم توم زأمنو أب قدم إغزيابير صدقو بإيسوس كريستوس بمؤماني أبزي أفلالا يلن كلهم بديلهم يوم كبري إغزيابير كعا قديلوهم بتي بإيسوس كريستوس ذركب دحنت بخمو بصقاؤو يصدقو يومو إغزيابير كعا صدقو من تخرئي نتي قدم استجبر حاتيات بملكوتاوي تعقستو يقريلو بدمون زأمن كله نخريستوس متعارق غيرو إيمو أبز زمن زي زقلص زلو خعا نسو صادق كم زخونه نتي بإيسوس زأمن كلون كم صدق مئنتي كرئيو تمكحتنا دعا أبيلو نسو تريفيو حق بمفصام دي أيكونن بإمنتيو سب حق بمفصام زي كونس بإمنت كم صدق نفلتينا مو إغزيابير ناي أيهود أملاخ طرح ديو ناي أحزابون أملاخ ديكونن ناي أحزابون با أتي نقروز بإمنت نزي قروزون بإمنت زي صدق إغزيابير حديو امبار نحقي بإمنت نفرس دينا زلنا أيفالنان حق دعا نصنع امبار